السلام عليكم، صباح الخير بنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في قناتي نسمة هبه. اليوم جيتكم فيديو جديده، الفيديو اللي راح تكون متنوعة وان شاء الله تنال اعجابكم باذن الله. donc بديت la routine تاعي الصباح بكري كما كنتم تشوفوا البنات، جيت directement معوله على l'évier. هذا صافي عام اللي سكنت، وفي هذا l'évier كاين واحد ال ticket هكا ملصقينو من اللي كانوا كارينو الناس اللي كانوا كارين قبلي وقدام، وما حبش يتنحالي كيما سييت ما حبش. donc اليوم جيت معوله عليه directement كما كنتم تشوفوا، كررتو بالبوس ومن بعد بحبل السلك قعدت غير نكرط، ومن بعد جبت هذيك الخطة تاع الكريستولي تعرفوها كامل وشاركتها معكم déjà ثاني. درتها وقعدت نحك، ومن بعد عاودت له بالاومو وشوية l'eau de javel، يعني كما كنتم تشوفوا نتيجة ما شاء الله عن بالك خرجت تبرق كما كنتم تشوفوا هايلة. دوكا كيما نقولوا باش بردت، parce que كان vraiment منظر ما يعجبنيش هكذا، toujours نلقى هذاك ال ticket قديم وملصق هكذاك. donc عولت عليه ونحيته، الحمد لله عاود رجع جديد. وهنا نوريكم في la plante تاعي، هذه تاع الحبق جبتها معايا من دارنا، شريتها لي ماما ربي يحفظها. تحب الشمس تحب الماء بزاف، donc راني متهليه فيها. وهنايا كما كنتم تشوفوا بردت الحالة شوية، تاقه راهي مغسوله الحق، mais toujours نرمي الماء هكذايا باش تبرد الحالة شوية. ومن بعد رحت directement كما كنتم تشوفوا هذوما كاع les couvertures تاع بنتي، الغطاء تاعها هو نظيف، toujours نستعملها واحد نغسله لها، mais كي خلاص الشتاء عاودت غسلتهم لها كامل كما كنتم تشوفوا، طويتهم مليح ودرت فيهم طريف صابون هكذا باش تقعد دائما فيهم الريحة هذيك تاع الصابون، وخبيتهم لها parce que ماهيش تغطى بهم. دوكا خليت لها غير واحد ال couverture خفيفة، كي يبدا يطلع النهار هكذا مع ال climatiseur تبرد نغطيها به، هذا ما كان. ومن بعد رحت directement نشارك معكم الفطور. الوصفة تاعي اليوم وصفة تقليدية بامتياز وخفيفة وبنة ولا أروع. هذه يقولوا لها في واد سوف، ولاية واد سوف يقولوا لها السفة، وفي ولاية بسكرة هنايا يقولوا لها نسيت، يقولها بمفور، سمحوا لي، يقولها بمفور. voilà donc بديت نشارك معكم la sauce. هذه راهي la recette الاصلية تاع السفه، اللي يحب يجيبها سوا سوا كيما السوافه ولا كيما البساكره، هذه هي الوصفة. donc هذا ما كان. نروحو directement. حطيتو كما تشوفوا مقلة ولا حطوا طنيجره كما حبيتو، انا درت مقلة هذه. والبصل يتقطع يا بنات، ما يترباش، لازم البصل يقعد يبان، يتقطع البصل ونخليوه يتقلى شوية، ونزيدوا له طرشي ونزيدوا له الطوماطيش، نخلوهم يتقلاو كامل كما راكم تشوفوا. بالنسبة les épices نديرو يا البنات، نديرو الملح، فلفل الكحل والكركم، ما تكثروش الكركم، نديرو نص مغرفه صغيرة ولا اقل parce que الكركم يمرر، هذه هي. ومن بعد نديرو شوية فلفل عكري حلو، ونديرو تاني مغرفه تاع راس الحانوت، مغرفه صغيرة تاع راس الحانوت. donc يا البنات انا كيما ال quantité اللي راني دارتها تاع قيس 3 عباد، donc نتوما عينكم ميزانكم، قد ما تكثروا ال quantité تاع la sauce قد ما les épices دوبليوهم. انا كيما ما قلت لكم pour 3 personnes درت مغرفه صغيرة هذه تاع راس الحانوت، شوية ملح شوية فلفل كحل كيما قلت لكم، فلفل عكري ما تكثروش بزاف، تاني ديروا واحد المغرفه صغيرة، هذا ما كان، هالا مغرفه صغيرة درتها، وشوية تاع الكركم. وهنايا نخلطوهم مليح ومن بعد نمرقوا شوية يا البنات باش c'est normal باش تبدا طيب. ومن بعد تاني نزيدو لها la tomate conserve. la tomate conserve bon كانت خلاصت لي، جبت باطا جديدة وحطيت لها مغرفه كبيرة تاع tomate conserve تكفي. نحطوها هنا تبدا تقلى معاهم باش تنحالها هذيك القروصيه. كما كتشوفوا راني على نار قليله، عطوها البال كما نقولوا، الحاجة قد ما تقلى وقد ما طيب على راحتها قد ما تخرج بنينه. السر كاع راهو هنايا في la sauce هذه، اذا ما طابتش مليح واذا ما جاتش بنينه تما الاكلة هذه ولا الطياب تاعك راح. هذا ما كان. كما كتشوفوا بعد ما غلات وطابت ثاني نزيدوا لها la tomate conserve كما تحبوا، هذه تحبوا تزيدوها في التقليه تحبوا تزيدوها من بعد. انا يا جبل ربي نسيتها مع الاول كي كنت نقلي، donc زدتها من بعد، c'est pas grave، بصح هي مليح تزيدوها كي يكون يتقلى، parce que على بالنا دائما la tomate conserve كي تقليوها تروح لهذيك القروصيه وهكاك وجات بنا ما شاء الله. هذه هي. donc نخليها تكمل الطيب في خاطرها، ما الماء ما تكثرولهاش بزاف كما راكم تشوفوا، الماء قيس قيس ونقصوا لها باش طيب في خاطرها، en plus ما تزيدولهاش بزاف حتى البنه تاعها كامل تحول. هذا ما كان. ومن بعد جبت السفه. السفه يا البنات ما باليش دوكا انايا كيما في الجزائر ما تتباعش في الجزائر. هذه هي النوع تاع السفه، انا نديها منا لدارنا parce que لهيكا كاين البركوكس هذاك الخشين. وهنايا في ولاية بسكره واد سوف ما على باليش exactement، mais هنا في ولاية بسكره كاين 6 انواع تاع السفه هذه. كاين من الرقيقة كامل اللي قريب la taille تاعها كيما الكسكس حتى البركوكس الخشين. وهنا كيما راكم تشوفوا هذا تاع نوجد في الديكور اللي نديره لها من الفوق. اني نقطع في البطاطا، درتها en dés باش نقليها كما كنتو تشوفوا هنايا. La sauce تاعي طابت، شوفوا كيفاش جات خاثره بنينه، يعني جات ما شاء الله. كما قلت لكم بطاطا هذيك قطعتها en dés باش نقليها وباش نحطها من الفوقه. ومن بعد تيك نروحوا للسفه. السفه يا البنات نحط درت bol تاع سفه هكاك، وجاتني يعني quantité ما شاء الله. فطرنا وزدنا تعشينا بها. هاي اللي كيفاني حطيتها في هاد les boîtes، هذه هي درت هذه هي ال quantité. وكيفاش ندير لها يا بنات؟ la première fois نديرو لها كوبه تاع زيت شوية، ندير لها كوبه تاع زيت وكما نقولوا ندخلوه bien فيها هذاك الزيت، ونديروا لها التفويره الاولى. هذه هي نفوروها التفويره الاولى. ومن بعد تيك التفويره ال deuxième نديروا لها ماء مغلي. نجيبو كاسرونه ونغلو فيها، bon كاسرونه كتكون كبيرة، والماء خليوه حتى يوصل لدرجة الغليان. كي تفورنا الفوره الاولى نعاودو نحطوها في هذه القصعه كما راكم تشوفوها، ونحطو فوقها الماء المغلي. هاي اللي كان كما نوري لكم، هي فارت الفوره الاولى في الكسكاس. الفوره ال deuxième كما قلت لكم نكبو عليها هذاك الماء مغلي حتى تتغطى كامل، ومن بعد نخلوها ربع ساعة حتى 20 minutes حتى تشرب كامل الماء المغلي هذاك، لازم تشربو كامل. شوفوا كيفاش راهي تغطات وزادت شوية. هذه هي. من بعد هذا راكم كاع تلقاوه كامل شرب. هذه هي كي نلقاوه شرب après 20 minutes نفوروها الفوره ال deuxième، تفويره deuxième. هنايا راكم تشوفوا قليت البطاطا هذيك l'essentiel. ومن بعد التفويره الثالثة يا البنات كيفاش انا bon ما صورتها لكمش ما دركمش فيديو. التفويره الثالثة نشوفوا est-ce que خصها ما نرشوها شوية ما ونعاودو نرجعوها التفويره الثالثة. هذا ما كان. ومن بعد كي فارت نعاودو نرجعوها في القصعه هذه ونجيبو هذيك la sauce ونبداو نحطو فيها بشوية ونبداو نخلطو. هذه هي بشوية ونبداو نخلطو فيها. القصعه هذه البنات كما نقولوا الله غالب، ما قدرتش نديرها في des assiettes ولا تبسي ولا حاجة تقليدية تحب حاجتها. السفه تتكل بهذه الطريقة، لازم تندار في القصعه تاعها كما نقولوا. كي نديروها على طريقتها ولا ما كله. هذه هي كما راكم تشوفوا ما لازمش نخلي كامل هذاك الابيض، لازم نخلطها très très bien. ومن بعد تيك نبدا نديكوري فيها كما نقولوا. الديكور هنا واش يديروا بطاطا مقلية en dés، يديروا البيض مغلي، زيتون الاحمر والكحل، سمحوا لي الكحل والخضر، ويديروا فوقه هذاك الفلفل الحار ولا فلفل مرقد وشوية حشيش. الحشيش هذه اللمسة تاعو ضرورية كما نقولوا حنا القزبر، اللمسة ضرورية يعطي بنه extra. هذه هي. donc فطرنا ما شاء الله جات بنه روعه. نتمنى انكم تجربوها وتشاركوني الوصفة. كي كملنا فطرنا غسلت الماعنات وعاودت رجعت الكوزينة كما راهي. ما كانش عندي حاجة تاع القهوة donc قلت ندير حاجة للقهوة. الله الله هذا ما كان. donc واش رحت ندير حلوة الطابع. La recette تاع بكري، هذه la recette تاع ماني الله يرحمها. كاين بزاف les recettes جدد ولا، بصح انا رحت la recette l'originale تاع ماني الله يرحمها، عطاتها لي ماما ربي يحفظها. donc شوفوا يا البنات كما كنتو تشوفوا درت العظمات، درت البيض وكيلتهم في الكاس شحال جاو، parce que دوكا نخدموا بالكيله. هنا راني درت غلطه، هي normalement البيض كل وحده نديرها في طبسي وحده ونحطها باش نفيريفي est-ce que كاينه كش وحده فاسدة ولا لا، لا باش ما يروحوليش البيض الاخر. mais هنايا سهيت ودرتهم كامل فوق بعضهم. l'essentiel خرجت سلامات وخرجوا كامل ملاح. mais نتوما كي توليو ديروا العظمات هكذا ولا ديروهم فوق كش recette ولا، كل وحده فتحوها وحده باش كي اذا طاحت فاسدة ولا ما تفسديش الباقي. l'essentiel هادو مع ربعة تاع البيض كيلتهم في الكاس، جاو كاس غير شوية. donc بهذيك العبار كملت كي قلت به، ديروا كيلا بيض، كيلا سكر، وديروا كيلا زيت، d'accord. ومن بعد تيك نبداو نميلونجيو. في هذه المرحلة. كاين يحبوا يستعملوا ال batteur كما حبيتو، mais انا ما شفتش كاين داعي لل batteur، donc خدمت بيديا. ماشي لازم تكون كاينه هذيك ال vitesse القوية تاع ال batteur ولا non، تقدروا ديروا باليدين. انا هنايا شغل recette سهلة وما كاش ناقصني نجبد ال batteur وتغنجيقه واحدة اخرى، donc استعملت غير يديا وخرجت ما شاء الله بنه ولا اروع. هنايا بعتك استعملت ال fouet استعنت به كما راكم تشوفوا، خلطت مليح هذاك البيض مع السكر، ومن بعد الزيت بديت نزيد تدريجيا شوية شوية، نزيد زيت، ما تكبوش على ضربه واحدة باش هكا يتميلونجا هذاك مليح وتجيكم العملية سهلة. كما كنتم تشوفوا، شوفوا كيفاه la couleur ولات راحت صفوره، ولات شوية رايحة للباج الابيض، تما ال mélange تخلط مليح. ومن بعد نزيدوا رشه ملح، رشه خفيفة تاع الملح، هذا في الحلويات كامل رشه ملح، هذه حاجة لازمه. ومن بعد نروح la vanille، ندير مغرفه صغيرة تاع la vanille. هنايا normalement نديرو zeste citron ولا zeste تاع تشينا اللي يكون عنده مخبي في congélateur. انا ما كانش عندي صراحة، موالفه نكون كان عندي في congélateur mais خلاص لي، donc mais c'est pas grave، استبدلته ب la vanille. mais احسن واحسن يكون عندكم zeste citron، يعني تجيكم واحد البنه ولا اروع، يعني تفكركم vraiment في ايامات زمان. هذه حلوة الطابع نشفى كي رحت مع خواتاتي la Casbah، كانت وحده تبيع هكذا حوايج تاع l'artisanat، تخدم كلش يدويا هكا، تبيسيات، les décors هكذا، يعني مرا تاع القصبة تاع الصح، مرا بالطبع. وكي رحنا لها ودخلنا لها وشفنا الخدمة تاعها وكلش، كنا خارجين ضيفتنا عطاتنا هذيك حلوة الطابع، يعني الاصالة بحد ذاتها. انا ما على باليش على ال période هذه راني بزاف nostalgique، راني نحب بزاف الحوايج تاع بكري، الاكلات تاع بكري، كاين بزاف حاجات اللي ما كنتش نحبهم et ben وليت نحبهم. وشغل كما يقول واحد يجيه واحد الحنين. هذه هي. donc راكم تشوفوا كيفاش زدت لها من بعد الفارينه وشكاره تاع خميره تاع الكاطو ولميتها. شوفوا كيف العجينة اللي وريتها لكم تجي مشي متلوقه مشي يابسة، تجي طرية. وخيرت هذوما الطوابع كما قلت لكم، راني كلش نحب حاجة اللي تفكرني في بكري، donc خيرت طوابع ثاني تاع بكري مدور، وهذوما اللي يديروا نجمات خرجوا ما شاء الله. حطيتهم في الطبق هذوما بالطبع وشربنا قهوة بهم، يعني حاجة بسيطة، حاجة نقية، حاجة اللي كما نقولوا واحد يشرب بها قهوة ويقعد راسو. هذا ما كان. ومن بعد العشية كانت سخانه، عن بالكم هنايا راهي سخانه، c'est normal la journée واحد ما عنده وين يروح، يعني اللي ماهوش خدام ولا غير يشد الدار. العشية كامل خرجنا كما نقولوا un espace هكذا اللي هنا في بسكرة، يعني مازال ما نعرفوش exactement واسمو، mais espace اللي يجيو فيه دراري صغار ويلعبوا كلش، espace واسع. donc قعدنا هنايا في الكراسة وبنتي خليتها تلعب، ديت لها هذه la voiture تاعها وخليتها تلعب. انا les espaces هادو ما نحبهم بزاف اللي ما فيهمش غاشي، اللي يجيو مفتوحين، parce que بنتي تحب تلعب وتحب تجري بزاف، وكي يكون كاين غاشي وناس بزاف هكا كنت panique نخاف عليها. donc هكا على عيني راني نشوف فيها راهي تلعب، تحب تجري وين تحب، تروح وين تحب. هذه هي كما نقولوا خريجة بسيطة. دري صغار des fois يكرهوا بزاف من الدار، surtout الصيف وسخانه، ما عندهمش وين يخرجوا بزاف، ما تقدرش toujours انت تخرجهم. donc ما نسيتلهاش ال biberon تاعها ما بارد، لازم نمشي معاها، لازم تضغطي ولادكم bien bien. وهكذا الواحد يعني يخلق جو من لا شيء. خريجة بسيطة كما كنتم تشوفوا، كويس تاع لاتاي، شوية زريعة، الواحد راه قاعد راه يشوف كما نقولوا تربي، والدراري راهم يلعبوا راهم يتونسوا سويعة هكذايا، ينحي على خاطرهم. des fois دراري صغار في الدار تلاحظوا ال comportement تاعهم يتبدل، يوليو البكا بلا سبه، مرارة، des fois ما يسمعوش الكلام، يخالفوا. هذه كامل راهي ترجمه للشيء اللي راهو داخلهم، باللي راهو داق خاطرهم وحابين تبدال تاع الجو. كدية مرة parc، مرة des jeux، مرة un centre، مرة على مرة خريجة بسيطة كيما هذه، غير ال trottinette ولا ال vélo تاعهم ولا راهم يدوروا تماك ينحيو على خاطرهم. وهذا ما كان. donc هذه هي، جوزنا السويعه، طولناش بزاف، سويعه ولا سويعه ونص برك، نحينا على خاطرنا. وهنايا غرب المغرب، donc طريق العودة للبيت انا راجعين. donc هنايا بنات حبيت نقول لكم نعتذر بزاف على الانقطاع طويل على اليوتيوب لظروف شخصية. ان شاء الله من الفوق راح يكونوا بزاف des vidéos اللي راح ينفعوكم باذن الله، وان شاء الله يكونوا des vidéos متواصلين وما يكونش كاين انقطاع. اذا حب ربي سبحانه وتعالى. هذا ما كان. وهنايا العشاء البنات عشاء خفيف، بما ان درنا حاجة تقليدية صباح، العشاء درنا بغرير tout court. جا واحد البغرير كيما راكم تشوفوا فيه، جا مطقب خفيف بنه ولا اروع. كاين اللي درتو بالعسل، كاين اللي درتو بالشربات هكذايا، شوية سكر من الفوق، دهنتو مليح، جا ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. تعشينا très bien مع شوية jus وصلاة على النبي. هذا ما كان. الصيف هذا واش يحب، رانا جايبينها غير هكا des salades، شوية بغرير، شوية des pizzas، شوية des sandwichs، parce que الحالة سخونة وواحد ماهوش يقدر même pas ياكل. donc ان شاء الله la prochaine fois اذا عجبتكم نشارككم الوصفة تاعو. تهلاو في روحكم، تهلاو بزاف بزاف في اللي تحبوهم، وستناوني في la vidéo القادم. ما تنساوش ديروا les j'aime، commentaire و abonnez على la chaîne. بسلامه.